Le dernier jour d'un condamné le Fasl Sadis. Je me suis dit, puisque j'ai les moyens d'écrire, pourquoi ne le ferais-je pas? Mais quoi écrire? Pris entre quatre murailles de pierre nues et froides, sans liberté pour mes pas, sans horizon pour mes yeux, pour unique distraction machinalement occupé tout le jour à suivre la marche lente de ce carré blanchâtre que le judas de ma porte découpe vis-à-vis sur le mur sombre. Et comme je le disais tout à l'heure, seul à seul avec une idée de crime et de châtiment, de meurtre et de mort. Est-ce que j'ai pu avoir quelque chose à dire, moi qui n'ai plus rien à faire dans ce monde? Et que trouverai-je dans ce cerveau flitré et vide qui vaille la peine d'être écrit؟ فكرت مع راسي بما انه عندي الامكانيات باش نكتب، فعلاش ما نكتبش؟ ولكن اشنو غادي نكتب؟ انا محبوس بين اربعه احيط من الحجر العالي والبارد، الزنزانه ديالو، بدون حريه لخطواتي، يعني ما يقدرش يخرج يدور، بدون افق الاعيني، يعني ما يقدرش يشوف شي حاجه من غير الاحيط اللي كاينه عنده. الحاجه الوحيده اللي كنلهي بها راسي هي ملي كنطل على اشنو كيطرف برا من الثقب ديال باب الزنزانه. وكيف ما كنت كنقول، انا وحيد بوحدي مع فكره الجريمه والعقاب، فكره حول القتل والموت. واش ممكن نلقاش نقول انا اللي ما بقى عندي ما يدار في هاد الدنيا؟ واش غنلقى في هاد الدماغ الذابل والخاوي شي حاجه اللي تستحق تكتب؟ الذابل هي فليتري وهي بحال الزهره ملي كتموت، هذاك هو اللي كنسميوه الذابل. Pourquoi non? Si tout autour de moi est monotone et décoloré, n'y a-t-il pas en moi une tempête, une lutte, une tragédie? Cette idée fixe qui me possède ne se présente-t-il pas à moi à chaque heure, à chaque instant, sous une nouvelle forme, toujours plus hideuse et toujours plus ensanglantée à mesure que le terme approche? Pourquoi n'essayerais-je pas de me dire à moi-même tout ce que j'éprouve de violent et d'inconnu dans la situation abandonnée où me voilà? علاش لا؟ إلا كان كل شيء حولي روتيني وممل، مونوتون وديكولوري، ممل يعني بدون ألوان، واش ما غاديش يكون في الداخل ديالي واحد العاصفة، واحد الكفاح، واحد المأساة؟ هاد الفكرة اللي كتسكنني ما تمظهرش ليا في كل ساعة. اش من فكرة؟ قلنا فكرة ديال الجريمة والعقاب، فكرة ديال القتل، ما تمظهرش ليا في كل ساعة، في كل لحظة، تحت شكل جديد وهي كتزداد بشاعة ودموية كل ما قرب يوم الإعدام. علاش ما نحاولش نعاود لراسي كل هاد الاشياء العنيفه والغريبه اللي كنمر بها وانا مهجور؟ Certes, la matière est riche, et si abrégée que soit ma vie, il y aura bien encore dans les angoisses, dans les terreurs, dans les tortures qui la rempliront. De cette heure à la dernière, de quoi user cette plume et tarir cet encrier. D'ailleurs, ces angoisses, le seul moyen d'en moins souffrir, c'est de les observer et les peindre, mon désir. كاين ما يتقال، الموضوع غني، la matière est riche، يعني كاين ما يتقال في هذا الموضوع، عندي ما نكتب بالتأكيد. فمهما قصرت حياتي، مهما كانت حياتي مختصرة، أبغيجي هي مختصر، كنقولوا لي زابريفياسيون، الاختصارات، بحال في الفيسبوك مثلا كتكتب MDR باش تقول مور دو رير، ولا LOL باش تقول laughing out loud. هادو هما لي زابريفياسيون، اختصارات. قلنا هنايا فمهما كانت حياتي قصيرة ومختصرة، غادي نلقى دائما ما نكتب في هذا الرعب والعذاب اللي كنعيشهم واللي غادي نعيشهم حتى لآخر ساعة في حياتي. وأصلا الطريقة الوحيدة اللي نقدر نخفف بها عذاب المخاوف ديالي هي ملي كنلاحظهم، والطريقة الوحيدة اللي نقدر نلهي بها على راسي، اللي نقدر نقتل بها شوية الوقت، هي إلا وصفتهم. الملاحظة والوصف راه هذاك هو الكتابة، كطلعت شي حاجة كتوصفها راك كاتب. Et puis, ce que j'écrirai ainsi ne sera peut-être pas inutile. Ce journal de mes souffrances, heure par heure, minute par minute, supplice par supplice, si j'ai la force de le mener jusqu'au moment où il me sera physiquement impossible de continuer, cette histoire nécessairement inachevée, mais aussi complète que possible de mes sensations, ne portera-t-il point avec elle un grand et profond enseignement? N'y aura-t-il pas dans ce procès verbal de la pensée
de la pensée agonisante, dans cette progression toujours croissante de douleur, dans cette espèce d'autopsie intellectuelle d'un condamné, plus d'une leçon pour ceux qui condamnent. وزيدون هادشي اللي كنكتب واش ما غاديش يعني تكون عنده منفعه؟ هاد المذكره اللي غادي نكتب فيها المعاناه اللي كنعيش ساعه بساعه ودقيقه بدقيقه الم بالم، الا قدرت بطبيعه الحال نتابع الكتابه ديال هاد القصه اللي غادي تكون غير كامله، الا قدرت علاش تكون غير كامله لحقاش غادي تعدم. فإلا قدرت نتابع الكتابة ديال هذه القصة إلى اللحظة اللي غيكون فيها عليا مستحيل جسديا نكتب باقي، اللحظة اللي غادي يكون عليا مستحيل جسديا نكتب هي ملي غادي تعدم تاني. ما غاديش يكون في هذه القصة شي درس وحكمة كبيرة، ما غاديش يكون في هذا التسجيل ديال الفكر المقلق، هنا ماشي المقلق، الفكر المميت، الفكر المميت اغونيزونت، هيا انا قريتها انغواسونت. المهم ما غاديش يكون في هذا التسجيل ديال الفكر المميت والمقلق نيت، علاش لا، ديال الالم المتزايد في هذا التشريح الفكري ديال المحكوم عليه بالاعدام، شي درس للناس اللي كيصدروا هذا الحكم. التشريح الفكري اوتوبسي انتيليكتويل، ها هو لوتوبسي هي التشريح. فمثلا ملي كيموت شي حد بسبب غير معروف كيصيفطوا الجثه الكادافر، كيصيفطوها لذاك الطبيب الشرعي، كيشرح هو الجثه باش كيشوف الداخل ديال الجسد ديال هذاك وباش يقدر يعرف السبب ديال الموت. هنا حنايا درنا تشريح ولكن فكري، يعني كنشوفوا في الداخل ديال الفكر ديال المحكوم عليه بالاعدام. وقال لك بلي بوتيتر هاد القصه غتكون عندها شي درس للناس اللي كيصدروا هذا الحكم. شنو الحكم؟ الحكم الاعدام، يعني القضاة. Peut-être cette lecture le rendra-t-il la main moins légère quand il s'agira quelque autre fois de jeter une tête qui pense, une tête d'homme dans ce qu'il appelle la balance de la justice. Peut-être n'ont-ils jamais réfléchi les malheureux à cette lente succession de tortures que renferme la formule expéditive d'un arrêt de mort. Se sont-ils jamais seulement arrêtés à cette idée poignante que dans l'homme qu'ils retranchent il y a une intelligence qui avait compté sur la vie, une âme qui ne s'est point disposée pour la mort. Non. Il ne voit dans tout cela que la chute verticale d'un couteau triangulaire et pense que sans doute que pour le condamné il n'y a rien avant et rien après. من الممكن ترجع القراءة ديال هاد القصة اللي غنكتب يد هاد الناس، شمن الناس اللي كيصدروا الحكم بالإعدام، يعني القضاة مثلا، من الممكن ترجع يدهم أقل خفة عندما يتعلق الأمر بقطع رأس إنسان مفكر فيما يسمونه ميزان العدالة. وقيل هاد الناس ما عمرهم فكروا باللي هذا راه تعذيب متتابع وبطيء اللي كيسميوه حكم بالاعدام. واش ما عمرهم فكروا ولو لمره واحده باللي هاد الانسان اللي كيعدموه راه عنده ذكاء، اون انتيليجونس، ذكاء كان معول يعيش وعنده روح، الروح هي لام، واحد الروح اللي ما كانتش مستعده للموت. لا، الحاجه الوحيده اللي كيشوفوا هو السقوط العمودي للسكين المثلث. السكين هو الكوتو المثلث، حاجه مثلثه هي حاجه تريانغولير فيرتيكال العمودي. السقوط لا شوت، يعني شنو هو السقوط العمودي السكين المثلث؟ هي الجيوتين، هو المقصله ملي كطيح عليه ديك المقصله وكتقطع عليه راسو. دور مثلا الروايه ديالك غتشوف تصويره المقصله لا جيوتين كي دايره، وغتلاحظ بلي السكين ديالها راه مثلث، وهو باش كيقطعوا الرؤوسه، وكيظنوا بدون ادنى شك باللي بالنسبه للمحكوم بالاعدام ما كاين والو قبل وما كاين والو بعد. Ces feuilles les détromperont, publiées peut-être un jour, elles arrêteront quelques moments leur esprit sur les souffrances de l'esprit, car ce sont celles-là qui ne s'absentent pas. Elles sont triomphants de pouvoir tuer sans presque faire souffrir le corps. Et c'est bien de cela qu'il s'agit. Qu'est-ce que la douleur physique près de la douleur morale? Horreur et pitié des lois faites ainsi. Un jour viendra, et peut-être ces mémoires, derniers confidents d'un misérable, y auront-ils contribué. هاد الأوراق غتخطئهم، من الممكن يتنشروا شي نهار وغادي يوقفوا شكون هادو الناس اللي كيصدروا حكم بالإعدام، القضاة على سبيل المثال، غادي يوقفوا يفكروا شويه حول المعاناه ديال النفس، لانهم ما كيشكوش في المعاناه، هما فخورين تريومفون، فخورين بقدرتهم على القتل بدون ما يحس الجسد باي الم. لحقاش داكشي دغيا كتحط راسك كطيح عليك لا غيوتين، الجسد ديالك
ما كيكونش عنده الوقت باش يديليفري، باش يوصل السويله العصبيه باش تحس انت بالالم. بحال الا ضربتي شي واحد بقطاصه، هذاك هو الموت الرحيم، ما كتحسش بالم جسدي. ولكن ما بقاتش في هذا الشيء. اشنو كيعني الالم الجسدي قدام الالم المعنوي؟ قوانينهم حقا مثيرة للشفقة، وغادي يجي النهار اللي غتساهم فيه هاد الافكار، هاد الاسرار الاخيره للمحكوم. شنو هما هادو؟ يعني القصه ديالو. غيجي النهار اللي غتساهم فيه هاد القصه في تغيير هاد القوانين، لان هذا هو الهدف ديال فيكتور ايغو في الكتابه ديال هاد الروايه. علاش كاع كيكتبها؟ لانه كان غير راضي حول قوانين ديال الاعدام اللي كانت في فرنسا في هاد الفتره. فالوسيله ديالو ديال انه يقول لهم حبسوا هاد الاعدام هو يكتب روايه وينشرها. وفعلا في 1930 وقيله 1930 تانيولا القانون ديال الاعدام في فرنسا، وما بقاش الحكم بالاعدام في فرنسا. 1930 وقيله à vérifier. À moins qu'après ma mort le vent ne joue dans le préau avec ses morceaux de papier souillés de boue, ou qu'elle n'aille pourrir à la pluie collée en étoile à la vitre cassée d'un guichetier. هادشي إلا من بعد الموت ديالي ما طاروش هاد الوراق وتلطخوا بالطين وتوسخوا بالطين في الساحه، ولا الا ما فسدهمش المطار وتلصقوا على شكل نجوم كتزين نافذه مكسره ديال واحد الحباس. يعني هاد الشيء الا ما ضاعوش هاد الوراق، الا ما تجلاوش، الا تنشروا فقط وما تجلاوش. اذا هاد الشيء اللي كاين، نتلاقاو في الفصل الجاي.